يشلحون؟ Türkiye dost يعني شغل في انت سقط. ايه ما في شغل. ما في شغل. البيت كم اجار؟ مو قلت لك انه نحن بنساوي الدرج، ما بياخذوا مننا ايجار. تمزليك يعني مرديون. ايه بدل تمزليك، بس بندفع مي وكهرباء. كم غرفة واحدة؟ ايه. كم اشخاص في البيت؟ انا ومرتي 3 اولاد. ليش؟ خمسة. ايه 5. هاستا هيموفيلي. هيموفيليا هاستا. اسمه هاستا؟ اسمه هاستا هيموفيلي. في دكتور؟ دكتور باروبا هاستهاني نوارستا. Üniversite hastanesi. ايه علاج يعني. علاج مصاري ما مصاري ما بياخذوا مننا. ايه السوريين كلهم ما بياخذوا. جيران مثلا اللي بيعرفوني مثلا بالجامع هون بيعطوني معونات. جيران komşular verir size. يعني أوقات هون مثلا بناء مثلا حوالينا هون يعني. ايه يعني اليدين حلال كتير، الحمد لله رب العالمين، الله ما بقطع يعني، الحمد لله، الله الحمد لله يعني ماشي الحال، ايش بدنا نساوي؟ الحمد لله. ايه Savaş خلاص انت امشي روح سوريا. والله الله العالم وين رب العالمين قاسمنا منا نروح. يعني على تركيا صار ضرب وخراب وحصار ويعني وكل شيء، يعني العالم كلها بتعرف ايش صار في سوريا. ضرب يعني بومبات، يعني تشوك بومبات تشوك. أبسي ناس قلت سوريا يعني تركيا لبنان أردن يعني نوارستا. يعني علاج بيعطوني. ايه بيعطونا علاج. يعني ما اخذوا مصاري. ما بياخذوا مصاري. يعني كافي. ايه الحمد لله كافي يعني. يعني لازم hastane، لازم دكتور. ايه لازم لك ضروري يعني بان هاستا قان يعني اي قان مثلا نزيف، في مساعدة مثلا موتور مثلا اروح اجي فيه مثلا، انا ما بحسن يعني. انت روح الجامي. ايه مثلا. ايه صندلي، لا صندلي بان بو يعني مو هيموفيلي بو يوك. ما في. ايه يعني حركات خراب بو طرف بو طرف بو طرف كمان حركات هبسي خراب. لازم electric. Electric، ايوه electric.